بسم الله الرحمن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا من الجنة حيث نشاء بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا فزدت أحسنت. الله وقال وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها وقيل الحمد لله وقيل الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو ينقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إن لدينا يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا الله أكبر بسم الله اقرأ باسم ربك الذي خلق
خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها ونفس وما سويها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها سما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما صدق الله العظيم. عز جارك وجل ثناؤك وتقدست أسماؤك ولا إله غيرك يا مجيب الدعوات يا سميع الدعاء يا فارق الحب والنوى اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم زين أخلاقنا بالقرآن اللهم اشف صدورنا بالقرآن اللهم نور قلوبنا بالقرآن اللهم
اللهم اخلص قلوبنا بالقرآن. اللهم استر عيوبنا بالقرآن. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعل القرآن رفيقا في قبورنا وشفيعا في قبورنا وجلاء أحزاننا. اللهم أدخلنا الجنة بشفاعة القرآن. اللهم كفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن. واغفر لنا ذنوبنا بتلاوة القرآن. اللهم ارزقنا رزقا كريما بتلاوة القرآن. اللهم اغفر لنا ولوالدينا برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم اشف أخواتنا بتلاوة القرآن. اللهم اشف مرضانا بتلاوة القرآن. اللهم اكشف همومنا فرج همومنا واكشف همومنا بتلاوة القرآن. اللهم بارك لنا فيما أعطيتنا ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. اللهم يا إلهنا ويا مولانا أنت الله لا إله إلا أنت أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اجعلنا من خادمين القرآن وذرياتنا برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم تقبل جهدنا وجهادنا لخدمة القرآن. اے اللہ اپنی رحمت اپنے فضل کے ساتھ جن بھائیوں نے دعا کا کہا ہے، ہماری بہنیں، ہماری بیٹیاں، ہماری مائیں جو بیمار ہیں، صحت والی، ایمان والی، عافیت والی زندگی دے، ان کی بیماری کو دور فرمائیں۔ اے اللہ اپنی رحمت اپنے فضل کے ساتھ ہمارا آنا بیٹھنا، سفر کرنا، بیٹھنے والوں کو سننے والوں کو سننا، یا اللہ تیری آسمان کے سائے تلے، تیری چھت کے سائے تلے، سفید داڑیوں والے، سفید والوں والے بزرگ جن کی دعا کو آپ رد نہیں کرتے ہیں، اے اللہ اپنی رحمت سے ہم تیرے آگے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، ہمارا آنا قبول فرمائے۔ اپنی رحمت کے ساتھ اس ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما۔ اے اللہ اپنی رحمت کے ساتھ جو بھائی یہاں پر آئے میری بہنیں سننے کے لیے، اور اسی طرح جنہوں نے انتظام کیا، جنہوں نے 1 روپیہ بھی اس پروگرام کے حوالے سے تعاون کے لیے، اللہ ان کو رزق کریم عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے محترم شیخ الحدیث میں ایک بھائی حسین صاحب کی بہن کے لیے دعا کرائے، اللہ ان کو صحت و عافیت زندگی عطا فرما۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم وصل عليه